لانا ولين يكشفون مفاجأة نارين، شاهدوا المزيد من التفاصيل. البداية بهذا الفيديو مع لانا ولين اللي أعلنوا من خلال انستغرام إنه هن راحوا يصوروا فيديو جديد مع نارين بيوتي. أيضا ظهرت شهد زوجة سيامند معهم. أيضا جلال وسدرة قاموا بنشر story على صفحتهم بالانستغرام وهن رايحين لمكان التصوير، والواضح إنه الفيديو راح يضم عدة مشاهير. okay يا جماعة، أنا حاليا عم أعرض حياتي للخطر وحياة أختي للخطر لأنه طالعين مع لانا لأول مرة. الله يسامحك، الله يسامحك، والله أختكم أحلى مشوار، عوين على الجنة إن شاء الله. ننهي فقرة الأخبار بستوريات شهد خطيبة شيرو. صباح الخير، كيفكم؟ شو الأخبار؟ ليه ما في فلتر جنابي؟ شوفوا كيف بدون فلتر روح طلع الشفايف كيف رسمينهم. okay بدون فلتر، بدون فلتر. هاي.